ساهم فوز المنتخب المغربي على منتخب إسبانيا بالضربات الترجيحية 3-0 في أن يصبح شاب أمريكي مليونير. كيف ذلك؟ هذا الشاب الأمريكي الذي يعمل أستاذا للتربية البدنية بمدرسة بالولايات المتحدة الأمريكية، راهن على فوز منتخب الأسود على إسبانيا ليتحصل على مبلغ مالي في حدود $1,000,000. وقال الشاب الأمريكي صاحب الحظ لموقع أكشن نتورك: كنت أتفقد هاتفي بين الحين والآخر، لكنني لم أشاهد المباراة وتابع. لا أعرف اسم أي لاعب مغربي، لقد اتبعت حدسي فقط، لن أكذب لأقول أنني أعرف ما كنت أفعله. خاض لاعبو المنتخب الوطني نايف أكرد، رومان سيس وأشرف حكيمي تداريب انفرادية على الدراجات الهوائية في الحصة التدريبية التي يخوضها الفريق الوطني في هذه الأثناء تحضيرا لمباراة المنتخب البرتغالي المقررة غدا السبت في الساعة 6 مساء بملعب الثمامة. ولم يتقرر لحد الآن مشاركة الثلاثي في مباراة البرتغال، إذ سيكون القرار إلا غدا صباحا.